بسم الله الرحمن الرحيم. نحن التركستانيون هنا في هذا الاعتصام منذ أكثر من شهر، ونحن من هذا المكان من أمام القنصلية الصينية وجهنا خطابا للعلماء وللحكام في الدول الإسلامية. اليوم أوجه كلمة لخطباء المساجد. أيها الخطباء، نحن نعرف أنكم تخصصون خطب للمواسم. عندما يأتي رمضان كل الخطباء يتحدثون عن رمضان، وعندما يأتي وقت الحج الخطباء يتحدثون عن الحج. المهم الخطباء دائما يخصصون أوقاتا ومواسم لخطبهم. وأنا أقول لكم أيها الخطباء، هل الإسلام في تركستان الشرقية وهذه الإهانات التي تتعرض لها مسلمو تركستان ألا يستحق خطبة مخصصة عن أحوال هؤلاء وعما يتعرض له الإسلام والمسلمون في تركستان؟ الإسلام يهان في تركستان، المسلمون يقتلون ويعذبون ويسجنون، الأطفال يتعرضون للإلحاد. أليس هذه المظالم وهذه الانتهاكات لحقوق المسلمين ولقدسية الإسلام ولشعائر الإسلام لا يستحق خطبة من خطبكم؟ طبعا هذه المظالم وهذه الإهانات يستحق أكثر من خطبة، يستحق أكثر من كلام وبيان للمسلمين جميعا. ولذلك نحن نطالب الخطباء في العالم الإسلامي والعربي أن يخصصوا خطبة لجمعة عن أحوال تركستان وعن المسلمين وعن الإسلام في تركستان الشرقية، لأن المواسم تتكرر، ولأن بعض الأوقات الأفضلية تتكرر في كل سنة. ولكن هذه المظالم إذا استمرت بهذه الوتيرة وهذه الانتهاكات بحق الإسلام والمسلمين إذا استمرت بهذا الشكل قد لا يبقى الإسلام والمسلمين في تركستان بعد فترة قصيرة. ولذلك أيها الخطباء، خصصوا خطب جمعة لتتحدثوا على المسلمين عن أحوال إخوانكم المسلمين في تركستان وعن الإسلام في تركستان وعن المساجد في تركستان وعن المسلمات في تركستان، حتى يعرف المسلمون عما يحدث في أرض تركستان وحتى ينتبهوا لما يحدث لهم. على الأقل المسلمون يدعون لهم، المسلمون يعتذرون إلى الله عز وجل بقلة حيلتهم وضعف قوتهم. ولذلك خصصوا خطبة لجمعة قادمة إن شاء الله لتتحدثوا عن أحوال تركستان، وجزاكم الله خيرا.